الصلاة والسلام على حبيب الله محمد عليه الصلاة والسلام. مثل ما وعدتكم نصور لكم من يوم البداية. اليوم التصوير من يوم البداية. طبعا هذا الأكل مالتي اللي أنطيه مخلوط خشن. هسه الحمد لله والشكر الطيور كلها جواها فروخ. هذا هنا الحمد لله والشكر. هنا اخوان، الصلاة على النبي أول شيء. اللهم صل على النبي عليه الصلاة والسلام. شوفوا اخوان، كلها طيور حلوة تخبل. اخوان، اهم شيء الاكل، الماي. انا لحد هاي اللحظة هذن الكبار جاي اخبط لهن دبس ويا المي. اخوان شوفوا، اني انطيها فيتا كيلس فيتا. شوف هذا ينفخ الفرق، نفخ كله يعني فيتامينات نقوصات اللي بيه نفس الكيس. شوف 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 طبعا انا اضطريت اذب القاع لان شو اسوي؟ تعارك تصير واسع. شوف اخوان، هذا هنا فروخ ما شاء الله. شوف الفروخ بعد اللحم صار تقريبا اسبوع مفكسات هيك. فان شاء الله اصورها لكم على الجايات باذن الله. ان شاء الله رب العالمين يسهل ونشوف عليها خير. شوف ايش قد حلو البيض، ايش قد حلو مقدس، احلى شعور. شوف القاع، هو القاع شويه وسخه يعني، اسفين. بس لان انا وعدتكم صار كم يوم لحد الان ما مصور. شوف اخوان، هذا الفيتا كل زين، فيتا اسمه فيتا كل زين. زين للنتاية، زين للفرخ، ينفخ الفرخ نفخ. يعني الاكل اخليه هنا واخليه هنا، ما ادري قاعد ابدا. خلي نقوم نضرب نفس فرة اشوفكم الباقيات. بسم الله الرحمن الرحيم يا رب. اللي يطيرن فوق هذن امهم وابوهم كلهن. شوف هذا شلون يشعل. صلوات على النبي. شوف هذا كلها فيتا مخلينها حتى ياكل. شوف هذا طبعا نعطيهن 3 مرات باليوم اكل. اذبلهن تمن سالق لهن جذريه كامله، خليها بالثلاجه. الظهر شوف اخوان صلوا على النبي. شوف زيراي درجه اولى. هذا هاي ام الخير، هاي البقره. اخلي لهن 3 مرات اكل باليوم. ها اخوتي. انطيهن مخلوط الصبح. الظهر امليهن هاي ملي طبعا تمن. هنا اخليه وجبه كبيره وهناك وجبه كبيره. ما انطيهن اكل لحد الساعه 7 أو 8 بالليل حتى ارجع انطيهن اكل. واليوم لعبه المنتخب نهائي باذن الله الفوز عراقي ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا رب، حتى نفرح باذن الله. شوف اخوان، شوف كلها طيور حلوة. واكو بين هذا الشباك اكو سر هنا، بس ما احب اصور والله. بس يلا راح اصور لكم بس فد شي بسيط. اصور لكم بس فد شي بسيط. هنا ما اريد ادخل صراحة. ان شاء الله اصور بمرور الايام. هذن هم جواهم بيض ان شاء الله. وبين عندنا فروخ
هذا بعدين ادخل هنا هسه ما اريد ادخل ان شاء الله على الجايات. اخوان احلى شيء الداية والله العظيم. شوف صلوات على النبي. شوف هذه المفروض كنت ازوجها ويا هذا، بس يلا مو مشكلة على الجايات. اخوان احلى شعور الداية، احلى شعور والله العظيم. الطير قد الطيرة قسما بالله مو مثل جمالية الداية، قسما بالله العلي العظيم. الداية حلوة، تقعد يمها تنطيها اكل تنطيها مي، قدامك تروح تزق الفروخ. طبعا الحمد لله والشكر بفضل الله الحلات كلها فروخ، الحمد لله والشكر بفضل الله سبحانه وتعالى. بس بعدها لحم صغار فاني ما اقدر اصورها هسه. شوفوا اخوتي الغرفة الثانية عاد اصورها لكم بس مو هسه ان شاء الله، مو هسه. شوف طبعا هاي هسه بيها دبس، هذا المي هسه بيه دبس. للثنتين الظهر اصعد عليهن 2:30 ابدل المي مالهن وانطيهن وجبة تمن ان شاء الله يا ربي. شوف اخوان هذا الفيتا كلش زين موجود يم البيطرة، موجود كلس مو فيتا. الكلس هو يقدر يخبط لك اياه ويا الفيتا وتقدر تاخذ الفيتا واحد. هذا كلش زين للفرخ، ينفخ الفرخ يعني نفخ، مو ينفخه يعني يخربه لا، بس شوف ما شاء الله. طبعا هو هذا الطير كلش حلو، بس انا احب البغدادي المشرول ما احب الحافي. شوف اخوان شوفوا هذا الطير درجة أولى ما في قطرة أسود. من الطيور اللي تطير فوق النتاية نزلت لي هناك كم وحدة والله غازيت انجبرت انزل. شوية الغرفة وسخة ان شاء الله ننظفها ان شاء الله. هسه الجو بارد زين، حتى لو شوية وسخة عادي يعني مو مثل الصيف. الصيف لازم واحد ينظف لان الريحة تقوم. واني اخوان هاي الشبابيك مفتوحة طبعا تهوية 100%. هذا البلبل الصغير صفرت لهم. اخوان الاكل 3 مرات باليوم، خلي اعيده بسرعه لا يروح ينطفي الموبايل. 3 مرات باليوم، الصبح بالتسعة 9:30 10 هم ما يخالف تنطيها وما تذبلها، ذبلها شي على قدها وترجع تذبلها المرة الثانية ب2:30 هيك تذبلها الطيور، تخليها هم تاكل زين ان شاء الله. ولليل اذا عندك ضوء مثلي وهذا انطيها بالليل همين مو مشكله بعد احسن. انا انطيها لان غرفه بها ضوء انطيها، ولا اللي يزق بغير مكان ما بيه ضوء مرتين ويقدر المغرب هم ينطيها. انا تمن طبعا انطيها همين بس مره واحده باليوم انطيها شويه وجبه زينه لان تمن كل زين. تمن مسلوق مو بيدهن ما بيدهن، تمن مسلوق. الطيور كلها حلوه الحمد لله والشكر بفضل الله. شوفوا هذا الاسد، هي راحت زقت بعدين ذبت لها هذا الفيتا. شوفوا هذا راح يروح يطعم هذا البطل. يلا اخوان صلاة على النبي عليه الصلاة والسلام، وان شاء الله نرجع لكم فيديوهات احسن. مش عندكم سؤال تحبون تسألونه اكتبوا لي اياه بالتعليق حتى نجاوبكم عليه ان شاء الله. يلا اخوان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.